سلام سلام. بسيطلات بالمذاق ديال الحوت وبلا حوت، وما كاينش اللي غادي يذوقهم وغادي يقول هذا ماشي حوت. كيجيو روعه، ما غاديش تشبعوا منهم بواحد الطريقة اللي روعه. ما غاديش نقول لكم شي حاجة اخرى، جربوها وردوا عليا. ناخذ واحد ال bol غندير فيه قزبر ومعدنوس واللب ديال الحامض المصير، ثومه بودره اولا عادية، عصير الحامض، تحميره، عطريه ديال الحوت، وصوص الصوجه، شوية ديال الملحة والهريسه وشوية ديال زيت العود. غادي نخلط الشرموله ديالي مزيان، وغادي ناخذ واحد المقيله ندير شوية الزيت وشوية ديال الزبدة، وغادي نضيف جوج معالق ديال la marinade اللي وجدنا، وغادي نضيف الكفتة ديال الدجاج. نخليو داكشي كيتشحر مزيان وداك الدجاج كيتشرب لينا الشرموله. من بعد غنضيف ال vermicelles، champignons noirs، وغادي نضيف الشرموله اللي بقات ليا. نعاود نزيد sauce soja وشوية ديال الهريسه، ونخلي داكشي كيتخلط ليا مزيان. من بعد ما وجدت ليا العمارة ديال البسيطله ديالي كنخليوها تبرد. وهنايا احسن ورقة عندي المفضلة، هنا خديت شوية ديال الزيت مع التحميره. هنا الا بغيتو des cigares صغار كتقطعوها على هذا الشكل هذا، ولا بغيتوها كبار كتخليو الوريقات هكا مربعين. انا غادي ندير شوية des cigares شوية كبار، يعني ما غاديش نقطعها. هنا كندهنو بشوية ديال الزيت والتحميره، غادي ندير العمارة وغادي نصايب des cigares ديالي على هذا الشكل هذا. راهم ساهلين ما كيشدوش الوقت، وصراحة هاد الورقة راها كتعاون، يعني ما فيهاش قطع وقاد، مباشرة كتاخدي ورقة وكتخدمي بها. غادي نستمر على هاد الطريقة هذه، وكذلك غادي ندير معكم بسيطلات صغار نفس الطريقة. كندهن بشوية ديال الزيت والتحميره، كنعمر العمارة ديالي، وهنا غادي نسد، ومن بعد غادي نضيف الورقة الثانية. صافي كيف ما كتشوفوا البنات راها ساهله ما كتشدش الوقت، واهم حاجة هي المذاق ديال هاد العمارة هادي، راه ما يمكنش على ريحه كتعطي منها. يمكن لكم تضيفوا حتى شوية ديال الزيتون مقطع، انا ما كانش متوفر عندي وما درتوش، ولكن كيجي رائع. ديروها وجربوها وردوا عليا، راها كتجي روعه وتحلفوا واش هذا الحوت ولا لا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي ما abonné ش عندي في الصفحة مرحبا به، وما تنسونيش ب les likes الى عجبكم طبعا الفيديو explore. وكنتمنى لكم رمضان كريم. بسلام عليكم.